اللي يستخدموا تطبيقات ادوبي بيلاقوا خصخصة كاملة لنفس التطبيقات على هذا الجهاز، واكثر من كذا، لانه لا ننسى انه موجود فيه شاشتين، شاشة فوق شاشة تحت. وخليني اعرفكم على جهاز ايسوس الجديد والفريد في كثير من الخصائص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. والمنظر لوحده رايق جدا، نتكلم على شاشتين. فأنا أعرف أنه هذا اللابتوب جزئية لوحة المفاتيح صغيرة، تأخذ، لو تكلمنا على كامل هالمكان، إيش رأيكم؟ ثلث المساحة فقط من كامل الجهاز، والثلثين عبارة عن شاشة. وهذا الأمر المختلف اللي تطرحه ايسوس مع سلسلة الزنبوك، بالذات مع السلسلة حقت الديو. فهذا هو جهاز الايسوس زنبوك ديو، وهو أحد أبرز أجهزة منصة انتل ايفو. المعالج هو الاي 7 تايجر ليك من الجيل ال11 بتردد 2.8 جيجا هرتز، ومعالج رسومي انتل ايريس اكس اي جرافيكس، ذاكرة عشوائية 32 جيجا بايت من نوع ال LPDDR 4X، ومساحة تخزينية 1 تيرا من نوع ال SSD، ونسخة ويندوز 10 برو. وكل ما تبحروا أكثر في هالجهاز بتلاقوا خصائص أكثر ومزايا أكثر. الحين قبل ما أدخل أكثر في الخصائص، أذكركم أنكم تعطوا لايك لهذا الفيديو، تعطوني تعليقكم على المبدأ، وأيضا تكونوا مشتركين في القناة. وبسم الله نروح للخصائص. مصنف كأحد أبرز أجهزة منصة إيفو، واللي تعتبر أجهزة من الفئات العليا، وتتميز بأنها توفر لكم تقريبا كل الاحتياجات لأداء المهام بسرعة وللاستجابة العالية، وأيضا تقدم عمر بطارية لا يقل عن 9 ساعات عمل، وبالطبع تدعم الشحن السريع. والجهاز يدعم أفضل تقنيات الاتصال المتطورة مثل الواي فاي 6 والبلوتوث 5. الجهاز تصميمه أنيق، الكثير من الحواف الحادة وخلفية بشكل معدني عليها شعار ايسوس، ويمسك شوية بصمات. التصميم عموما واضح عليه السماكة. وزن الجهاز 1.6 كيلوغرام. في الجانب الأيسر عندنا منفذين ثندربولت 4 اللي تقدم سرعات نقل تصل ل 40 جيجا بت في الثانية، ومنفذ ال HDMI إصدار 2.0، وفي الجهة اليمنى USB 3.2 ومنفذ مايكروفون وكرت الذاكرة. إذا نظرنا لتصميم المفصلة الجديدة بنلاحظ أنها مصنوعة من الزنك، وهالأمر يقدم سلاسة وقوة تحمل أفضل. وأيضا مهندسين ايسوس قدروا أنهم يصغروها مقارنة بالجيل السابق بتقريبا 30%. أيضا المفصلة مصممة بطريقة أنها ترفع اللابتوب وقت الاستخدام، مما يعطي قدرة تبريد وتهوية أفضل. أول ما تفتحوا الجهاز تظهر لكم شاشة ال 14 إنش، وهي الفول اتش دي IPS، تعطي 400 نتس، وألوان ال sRGB بكامل حلتها ف100%، وبالطبع تدعم اللمس. بتلاحظوا أيضاً أن لوحة المفاتيح أقرب للمستخدم، والمساحة اللمسية انتقلت للطرف الأيمن، والسبب هو وجود الشاشة الثانية الكبيرة اللي هي السكرين باد بلس بحجم 12.6 إنش من نوع الاي بي اس وبدقة الفول اتش دي، واللي أصبحت مائلة باتجاه المستخدم بعكس الإصدار السابق اللي كانت شاشته مسطحة. طبعاً المفصلة الجديدة هي اللي ساعدت في أن الشاشة تكون بهذا الشكل. وعلى فكرة ايسوس يحذرون من أنكم تحطوا إصبعكم تحتها عشان ما تقفل عليكم بالغلط ويعني تصير حفلة وشيء زي كذا. الشاشة الثانية تعمل باللمس بالكامل، وبتحصلوا إعدادات خاصة فيها من سطوع وخلفيات، وممكن أيضا تنقلوا بعض التطبيقات لها وتشتغلوا عليها بشكل طبيعي. المصممين بالذات من مستخدمين برامج أدوبي بتعجبهم لوحة التحكم الجديدة من أدوبي والمخصصة لبرامجهم. كل اللي عليكم أنكم تفتحوا لوحة تحكم أدوبي من خلال سكرين باد بلس، ثم تحددوا التطبيق اللي بتستخدموه، مثلا فوتوشوب أو لايت روم أو غيرهم، وبتتعدل لكم لوحة التحكم حسب اللي تحتاجوه. هذه اللوحة مصممة بحيث أنه تعطي المستخدم سهولة في الوصول والتعديل بأسلوب جميل ومريح، وأكيد اللي عزز هالأمر هو الأداء القوي للجهاز والتهوية الممتازة. الجهاز يجي معه قلم تستفيدوا منه أكيد في الكتابة أو الرسم، أو حتى في التحكم في الجهاز بشكل عام، سواء في الشاشة العلوية أو شاشة السكرين باد بلس. القلم يتم شحنه من خلال البطاريات. المفروض أنه هالقلم تستمر بطاريته لمدة طويلة، وإن شاء الله الاختبارات معي بتستمر. النظام الصوتي في الجهاز من هارمان كاردان، واللي أكيد يعتبرون من أبرز الأسماء في الساحة من خلال الصوتيات. صندوق الجهاز بالطبع يجيكم فيه الجهاز والشاحن حقه، كتيبات وشنطة خفيفة أو جراب والقلم. شاشتين، قلم، وكثير من الخصائص. عمر طويل البطارية وإمكانات كثيرة جت مع جيل الإيفو الجديد من انتل. وما ننسى أن الإيسوس زنبوك 14 ديو أو ديو 14
2019 هو الجهاز اللي دائما يجيب ابتكارات جديدة خلال بداية السنة بتبني شاشتين. ويبي يعرف كامل التبني حق هذا الجهاز بفضل رب العالمين. هذه أحد المراجعات المحدودة وقت إطلاق هذا الجهاز في العالم. ASUS تعاونت معاهم، كنت واحد من قلة المراجعين اللي يطلع بهالجهاز. فايش رايكم بالموضوع ذا؟ حلو ولا لا؟ اللهم لك الحمد. لا تحرموني من نفس اللايك، ما يجيب فلوس ولكن يجيب دعم معنوي. فاعرف انه عجبكم هذا المحتوى، وبالتاكيد اذكركم تشتركوا في القناه. واكيد نهايه كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله، ولا يفوتكم المحتوى الكثير الموجود في القناه. مع بدايه السنه التقنيه تزيد وتكثر.